وصفة اليوم صابلي عجينة وحدة غنخرجوا منها 3 ديال التشكيلات رائعين ما شاء الله تبارك الرحمن. حلوة العيد 2026 صابلي بريستيج كيجي رائع كيجي غزال. مهم عجينة وحدة كما قلت لكم غنخرجوا بها 2 تشكيلات او 3 كيجيو زوينين متنوعين. كيجيو تبارك الله ما شاء الله عاطيه العين. وصفة طوب او حلوة العيد كتجي غزاله ما شاء الله تبارك الرحمن. الشكل النهائي كيجي ولا اروع كما كتشوفوا. غنديروا الشكل مربع وغنديروا الوريضات ما شاء الله تبارك الرحمن اللهم بارك. شوفوا تبارك الله هنا بعد ما سالينا شوف الشكل النهائي واحد الطبق اللي هو تبارك الله متنوع. ومرحبا بكم الف مرحبا ندوزو جميعا نشوفوا طريقه التحضير. السلام عليكم اختي خواتاتي كي دايرين لاباس عليكم بخير هانيين في امان الله. تحياتي جميع الاصدقاء والصديقات نهار جديد الاخوات وعشا مباركه بالصحه والسلامه وكل متمنيات ان شاء الله. مرحبا بالاصدقاء القدام والجداد كنقول لكم مرحبا بكم والف مرحبا. اليوم غنوجد معكم واحد صابلي العيد صابلي 2025 بدون زيت كيجي غزال تبارك الله ما شاء الله تبارك الرحمن. المهم خليكم معايا وكيحط واحد صابلي يمكننا نخرجوا منه اشكال وانواع بعجينه وحده تبارك الله ما شاء الله. وكيجي مقرمش الاخوات وكيصبر مده طويله. خليكم معايا ندوزو طريقه تحضير المقادير بسم الله على بركه الله. عندي هنايا ريطه او مارغرين او اللي المهم متوفر عندكم. عندي فيها 250 غرام. عندي هنا كاس سكر بودره الاخوات واللي ما عنده سكر بودره ضروري يدير 200 غرام ديال السكر ويطحنوا. المهم انا عندي هذا السكر بودره. عندي هنا معلقه ديال الفريز. عندكم المشماش ديروا معلقه المشماش. عندي هنايا انا معلقه ديال صوص كراميل. المهم ما عندكم صوص كراميل ديروا كنعتذر ديروا فلو ديال الكراميل كيجي روعه ما شاء الله تبارك الرحمن. المهم حنا كنصاوبوا بداك الشيء اللي عندنا الاخوات. بالنسبه للدقيق غيكون عندنا نص كيلو ديال الدقيق في هذه العجينه هذه الاخوات في هذه المقادير هذه. دابا غندير بسم الله بركه الله. بالنسبه للمراشم انا عندي مراشم المهم صاب لي فيه تبارك الله جميع المراشم بزاف المراشم. انا غندير هذا مربع وعندي غندير هذا غندير منه غندير الشكل غندير له جهه ديال الشكلاط هذه جهه الشكلاط وجهه تجي العجينه الاخوات. المهم دابا غندير بسم الله على بركه الله. اول حاجه غنضيف الزبده نضيفوا الزبده هي الاولى ونضيفوا مع السكر. بالنسبه للزبده الاخوات تكون عندكم على درجه المطبخ باش تساعدكم في العجينه. وهذا الصابلي ديالنا حنا خوتي حنا كنعجنوه. كاين شي ناس كيقول لك ما كيعجنوش الصابلي لا غير كيديروا غير كيفعلوا. لا الاخوات صابلي عجنوه كيجي غزال. ومن هاد الزبده راني مخرجها من الصباح من الثلاجه. ايوا هكا كي راه المهم باقا شي شويه المهم راه طالقه راسها. غندعكوا هاد العجينه ديالنا بزاف الاخوات مع هاد السكر تنجمعوها تطلق لنا مزيان. صابلي بدون زيت اقتصادي كيحط كميه وفيره وكيصبر بزاف. المهم دابا خوتي كما كتشوفوا غنجمع هاد الزبده ديالي باش ما نطولش عليكم وغنرجع معكم الاخوات. خليكم معايا وتشوفين. دابا هنا مباشره غنضيفوا هاد الكوفيتير ديالنا هذا صوص كراميل يعطي واحد المذاق غزال صراحه خوتي يعطي مذاق زوين. بالنسبه للدقيق خاطر فدلي نص كيلو ديال الدقيق هنايا نضيفوا الخماره وحده ديال 8 غرام الاخوات. دابا غنجمع العجينه وغنرجع معكم الاخوات. التالي عاد كنضيف بيضه غير بيضه وحده ونجمع الخليط ديالي كذلك. صابلي كيجي غزال ومقرمش الاخوات هانتوما. المهم دابا غنجمع هاد العجينه وغنرجع. دابا هنا من بعد ما جمعت الكويرات ديالي دابا غنديرها في بلاصتي غنخليها وحده غنخدم بها الاخوات.
بسم الله على بركه الله. وغندير هنا بلاستيك او سلو، المهم بلاستيك احسن حاجه كما كتشوفوا. غنقرص بهذه الطريقه هذه. والدلاك طلق العجينه ديالي. المهم الكل كيعرف صابلي خص العجينه تكون رقيقه الاخوات، ما تكونش غليظه. غندير فيها الخمارات. بسم الله على بركه الله. طبقوها مزيان. داك الفاني اللي كنديرو لها ديال داك الصوص كراميل كتجي صراحه الله فيها واحد المذاق. يا سلام الاخوات، خصني نطلقها رقيقه باش ما يجينيش صابلي غليظ. كتجي واحد القرميشه. يا سلام، واحد المذاق اقتصادي بدون زيت. بيضه وحده اللي ما بغاش يدير الحليوه للعيد، سهله وبسيطه الاخوات. طلقناها مزيان كما كتشوفوا، ما كتكونش غليظه، كتكون رقيقه. غنجيب الطبق ديالي. المهم انا قلت لكم عندي هنا جوج البراشم. المهم صابلي يمكن لكم تخرجوا منه اشكال وانواع ديال الحلوى. بسم الله. وانا غندير وحده هكا وحده هكا خوتي. ها نتوما غندير تجيني وحده مثقوبه وحده نمشي مخاويه بهم في خطره. ندير وحده هكا وحده هكا. ها نتوما تمشي في خطره بهم هكا باش نخرج الكميه قد. هانتوما غتجيني مخاويه بحال هكا. شوفوا بحال هكا. غندير بحال الشكل هكا حتى لاخوتي. وشكل الاخر غنديرو قلت لكم بالشكلاط. وما نخرج منها جوج شكيلات. ايوا نتوما كيبقى لكم الاختيار، بغيتو ديروا غير شكل واحد ديروا، بغيتو ديروا جوج ديروا، كيبقى لكم الاختيار. ها نتوما بهذه الطريقه هذه غنكمل بحال هكا حتى التالي وغنرجع معكم. خليكم معايا مشوفين. دابا هنا كما كتشوفوا الاخوات بعد ما ساليت التشكيله درتهم مخاويين، درت كل وحده مخاويه مع ديالها. دابا مباشره غندخلهم الفران وغندوز غنكمل معكم الشكل الاخر. خليكم معايا مشوفين. اللي وصلت لهنا ما ينسينيش من لي لايك وبارطاج مع العائله والصحاب. ها انتم تبارك الله ما شاء الله صابلي ما شاء الله تبارك الرحمن غزال اخوتي. خليكم معايا مشوفين. هنا خوتي كما كتشوفوا الشكل التالي اللي قلت لكم غندير الشكلاط. ها انتم درت هذا الشكل هذا ديال الشكلاط. درت شويه كحل، درت شويه بيض. المهم هادو ما شاركتش معاكم القالب ديال ها انتم ديال الوريضه. شوفوا تبان الوريضه. المهم ها انتم خوتي درت هذا الشكل هذا، درت شويه بيض وشويه كحل. ودابا غندير له العجينه ديالو. غنخاويه بالعجينه الاخوات. والمرشم ديالو كما وريتكم هو هذا. دابا غنبدا به. يا بسم الله على بركه الله. ها انتم بسم الله. كتجينا وحيده. ها انتم نوريها لكم. كتجي وحيده بالشكلاط وكتجي وحيده بهذه الطريقه هذه. كتجي غزاله اخوتي. كتجي واحد الحلوه واحد صابلي زوين صراحه الله كيجي هما وشال. ها انتم غتجي بحال هكا وغتجي وحيده بحال هكا الشكلاط معاه من الفوق بحال هكا كيجي زوين. خليكم معايا غنكمل وغنرجع معكم. هنا كما كتشوفوا بعد ما ساليت الشكل اللي عندي. ها انتم شوفوا كيجي غزال تبارك الله. هاد الورده كيجي زوين ما تخافوش من اخوتي. بغيتو ديروا غير شكل، ديروا غير بنفس العجينه بجوج جهات نفس العجينه. ديروا اللي ما عندوش الشكلاط نفس العجينه. المهم المرشم ديالكم ديروه ضروري في الطحين كما هكا وبركو ما تخافوش منها اخوتي. بحال هكا بهذه الطريقه ما تخافوش منها. ها انتم ساهله وحلوه ساهله واقتصاديه اخوتي وكتوجد في البلاصه. كتحطوا واحد الكميه تبارك الله وفيره. دابا اخوتي كما كتشوفوا غندخل الطبسي ديال الفران وغنرجع معكم. خليكم معايا. هنا اخوتي كما كتشوفوا بعد ما طاب لي الشكل الاول. ها انتم تبارك الله ما شاء الله. المهم انا مخاويه بحال هكا دايره وحده مع وحده. وهنايا كما كتشوفوا عندي مربى ديال الفريز. درت لواحد شويه الملون واحد مقيطه ديال المزهر وغليتها وبها غنخدم الاخوات. ها انتم
بسم الله. غنجيب بحال هكا، غنجيب هذه الثانيه ديالي وغنحطها هكا. شوفوا بهذه الطريقه هذه. وباقا غنشكلها انا باغي نزوقها صراحه لا بالشكلاط من وجهها. ها نتوما كنجيو على قد داك التقيبه هنايا وكنحطوا داك المربى ديالنا وكنحطوا الثانيه الطبيقه الثانيه. شوفوا كيف كتجي. نزيد معكم وحيده بحال هكا. ها نتوما كنحطوها صافي وكنخليوها كتلصق الاخوات بهذه الطريقه هذه. مشكله ديال صابلي ساهلين وبساط وبكميه وفيره كيحطوا. ممكن لكم تخرجوا 4 اشكال حتى 5 اشكال من صابلي واحد. بالنسبه لي كيكون المراشم ممكن لكم تخرجوا 5 الاشكال شحال ما بغيتي. المهم يكون عندكم غير المراشم الاخوات. المهم انا خرجت كما كتشوفوا من هذه العجينه هذه خرج 2 شكيلات روعه ما شاء الله تبارك الرحمن الاخوات. بهذه الطريقه هذه غنكمل حتى التالي وغنرجع معكم. خليكم معايا متشوفين. بالنسبه للاخوات ها نتوما شوفوا هذا الشكل هذا. شوفوا كيجي غزال تبارك الله. مباشره اخوتي غندوزو للشكل الثاني. خليكم معايا. ها نتوما هذا هو طايب كذلك الاخوات. كندهنوه حتى هو بحال هكا بمربى وكنحطوا الشكلاطه ديالنا بحال هكا من فوق. ها نتوما كتجي طبيقه فوق طبيقه. شوفوا ها نتوما بحال هذا الشكل هذا. كندهن كنديروا الظهر مع الظهر الاخوات. نديروا الظهر مع الظهر. ها نتوما بهذه الطريقه هذه كنحطوا الحليوه ديالنا كذلك اخوتي. ها نتوما كنحطوا غير كاين هنا واحد التقيبه في هذا القليب هذا. ها نتوما ملي كنحطوا فيها شوفوا ملي كنحطوا الشكلاط راه كيجي باين. شكيله صابلي ولا روعه الاخوات. ها نتوما تبارك الله ما شاء الله. انا دابا غنصاوب معكم وحيده من الابيض حتى الابيض صراحه الله. المهم حنا بالنسبه للشكلاط اخوتي بالنسبه للابيض عندنا قليل صراحه الله. درت واحد الكميه غير المهم غير شي شويه وصافي ما درتش بزاف الاخوات. ها نتوما حتى البيض شوفوا كيف كيجي الشكل ديالو كيجي غزال ما شاء الله تبارك الرحمن. بالنسبه لهذا البيض راه فيه واحد التقيبه هنا في الوسط. ها نتوما دابا ملي درتو انا في القالب ديالو وجمد هذيك التقيبه تسدات لكن غنحيدها بالموس باش ملي كنحطوها الفريز ديالنا كيجي باين. ها نتوما المهم نكمل بهذه الطريقه وغنرجع معكم الاخوات. وهنا من بعد ما ساليت تبارك الله ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا اخوتي المهم وجدت معكم الطبق النهائي. شوفوا تبارك الله الحلوه ديالي ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا كيف كتجي غزاله. بالنسبه لهذه اللي بغى يزوقها بالشكلاط هكا خطيطات ماشي مشكل. بغيتو تخليوها هكا خليوها هكا كتجي زوينه. بالنسبه للزواق كيبقى اختياري. شوفوا هذه البيضه هذه كيف كتجي. شوفوا كيف كتجي تبارك الله ما شاء الله تبارك الرحمن. كذلك هذه الكحله حتى هي كتجي زوينه الصراحه. ها نتوما شكيلات كيجيو روعه اخوتي. ها نتوما شكل الشكلاط مع شكل العجينه كيتخاوى كيجي روعه ما شاء الله تبارك الرحمن. وكان هذا هو الفيديو ديالي هذا النهار. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم وكنتمنى يعجبكم. ونقول لكم خوتي خواتاتي في الله مع السلامه وتحياتي لكم. دمتم في رعايه الله.